سلام سلام. J'espère que vous allez bien. Bon, ما كاينش كامل sérieux. انا نسجل ويضحك فيا من اللور. Bon, كيما راكم تشوفوا الطوموبيل كانت ال glaçon جا فيها من قوة البرد صباح ربي، كانت 8 تاع الصباح. خرجت بنتي مسكينة في البرد معايا. كان عندي rendez-vous في la CAF parce que دفعت باش ندير le titre de séjour la deuxième fois. كي تواسي تدخلي لهداك ال site تاع l'ANEF، ما على باليش واش صرا. Bon, هاد ال site دايما فيه les problèmes باش تماركي فيه. تبلوكات لي la carte باش شنو قاعدين نروحو لل préfecture، préfecture نروحو l'ANEF، sois patient sois patient. حنا حبينا نهبطو للجزائر les vacances، يا ودي خلوطه وخلاص، يلعبوا لك على ال moral. علينا خرجنا الصباح كما قلت لكم، رحنا درنا les photocopies وكامل، ورانا دوقا دوقا هنا راح نديرو les photocopies ومن بعد نعاودو ندورو نروحو لل préfecture. اقعدوا معنا تشوفوا la préfecture. قلت لكم قبيلة la CAF غلط، c'est la préfecture. هنايا رانا عند الباب تاعها رانا نستناو. Bon, انا قعدت في طوموبيل، راجل هبط وحده باش يهضر معاهم، يا ودي يكسروا الراس. رانا نستناو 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 ولا لا. ومن بعد فريناها دخلنا للدار، طيبت الفطور، درت كيش بالخضره. Bon, هذيك la pâte تباع في ال supérette et tout. ودرت الباذنجان هكايا شغل شوطو درتو على النار يعني، ومن بعد هاتيك درتو comme purée ودرت له فرماج لداخل و شويتو ما قليتوش باش ما يكونش بزاف الزيت فيه، جا بزاف بنين healthy. انا عجبني على كل حال. وهذاك الكيش تاني قلت لكم، هذيك la pâte feuilletée تتباع في supérette، تباع في Lidl، تباع في Aldi، في Leclerc. La pâte feuilletée سما ديري لها غير الحشوه. درت لها كامل الخضرة ودرت لها la crème fraîche مع الفرماج ودرتها في ال four، طابت بالخف تمتا يعني healthy، حاجة خفيفة ما فيهاش الزيت ما فيهاش. اللي يحب يدير régime. Bon, جاو بنان، شهيتكم بالجنة ان شاء الله. ماهيش حاجة زعما واو، mais الحمد لله يا ربي جات بنينة. كلينا فريتها كليتها انايا، بعد راجلي عاودو راح للخدمة. انايا درت الفطور كيما قلت لكم، جا فطر عادي، وبعدا عاودنا خرجنا. دوك نعاود نوريلكم. رحنا normalement رحنا ندورو شوية، رحنا Décathlon. دوك نوريلكم كي رحنا Décathlon، راني نوريلكم toujours في les plats. هاوليك الفرماج هذاك ما دابش parce que كيري ما يذوبش. والحق جاو بنان. دوك تشوفوا هنا معايا، عاودت لبست عبايتي وانطلقنا رحنا خرجنا. قعدوا معايا تشوفوا الطريق. رحنا ل Décathlon، نوريلكم شوية واش كاين. عجبني tapis، حبيت نشري tapis mais غاليين شوية les tapis تاع sport. وهنا كما كنتو تشوفوا لحقنا Décathlon، دخلنا. عجبوني بزاف عفايس ما شاء الله. Décathlon large كلش فيه شهي. حوايج تاع ال sport، les maillots، les baskets، les sandales. عجبوني هاد les sandales، قلت باقي نشري وحده لماما، وحده ولا زوج تبدل بيناتهم. جاي orthopédiques، بزاف شابين باينين بلي confortables. كاين les couleurs. Bon، ال prix ما ولا نسيت، هاي 35 euros. فيلوات، vélo électrique، هادو ما يطيريو في البلاد، عجبهم. خليني نسجل انت ليا. وشنو واش كاين؟ Les trottinettes، ما شاء الله كاين كلش. دراهم اللي ما كاينش برك، دراهم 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 دراهم. Les tapis هم، les tapis هادوما حبيت نشري واحد، حبيت. كاين هاد البليغة عجبتني تاع كونغ فو ولا كاراتيه، ضحك. وانا هادو les jeux اللي حب يشري يلعب في الدار. هذا كامل جينا لهنا على جال وشنو؟ باش الزوج يشري واحد ال produit اسمه كيراتين، هذايا créatine plutôt، créatine تاع sport. ومن بعد دورة في، خرجنا من ديكاتلون، درنا دورة في الكيابي، شريت شوية بيجامات لبنتي اللي راهي تهدر وراء الكواليس، حبش تسكت. درت شويه، ما عجبونيش. علاش ما يعجبونيش بزاف حوايج تاع كيابي؟ شريت لها بيجامات وخرجنا عطيناها، خرجنا حنا ضربنا دورة شويه. على حياتي تخرج دوري، واش بيك؟ تبدلي شوية الغمة تاع الدار. بعد رحنا ليكلير، تشهينا les sushis، شرينا شوية les sushis. داك تشوفوا هذيك salle de sport fitness. شرينا سوشي، شوية فاكهه. وهنا في العشاء طيبت بركوكس، la salade. راجلي يموت على البركوكس. وهذه هي، على خير، تهلاو في روحكم.